مرحبا، بما أنك ضغطت على هذا الفيديو فبالتأكيد تريد عضلة بطن جذابة. إذن أنت حقا في المكان الصحيح. الآن سوف أقدم لك أفضل تمارين شد البطن لكمال الأجسام في المنزل فقط، وفي آخر الفيديو سوف أعطيك أسرارا إن اتبعتها سأضمن لك أن تحصل حتما على عضلة البطن التي تحلم بها. لذا تأكد من مشاهدتك للفيديو إلى الأخير. لنبدأ. Windscreen Whippers. في هذا التمرين قم بالاستلقاء على ظهرك وجعل ذراعيك مستقيمتين على الجانب. ارفع ساقيك واثني الركبتين بزاوية 90 درجة. قم بتدوير الوركين إلى جانب واحد دون ترك الأرجل تلمس الأرض. ارفع ساقيك وعد إلى وضع البداية. قم بتدوير الوركين إلى الجانب المقابل وكرر العملية حتى تكتمل، وحاول أن تحافظ على جسمك على شكل حرف تي مع إبقاء ظهرك مسطحا على الأرض وعضلة البطن مشدودة. قم بالزفير أثناء تدوير الوركين وخفض الساقين والحفاظ على حركة بطيئة ومحكمة. تويست كرانشز. في هذا التمرين عليك أن تستلقي على ظهرك في الأرض مع ثاني ركبتيك ويديك خلف رأسك. يجب أن تكون القدم مسطحة على الأرض. حافظ على مسافة بين ذقنك وصدرك. عندما ترفع قم بتدوير الجزء العلوي من الجسم باتجاه جانب، ثم قم بتدوير مرة أخرى إلى المركز. لا تستخدم يديك وذراعيك للمساعدة على رفعك، استخدم البطن والوركين فقط. سايد كرانش. استلقي على جانبك الأيمن مع ساقيك مستقيمتين. ارفع قدما من الأرض، وضع يدك اليسرى خلف رأسك. اثني ركبتيك كما هو في الفيديو، وعندما تضغط على عضلات البطن حاول أن تلمس ركبتك اليسرى بكوعك الأيسر. قم بالزفير أثناء ثني ركبتك وارفع جذعك من الأرض، وحاول أن تصل إلى مرفقك نحو الركبة، واستنشق بينما تخفض الجزء العلوي من جسمك وساقيك إلى وضع البداية. ليج رايزز. قم بالاستلقاء على ظهرك وساقيك مستقيمتين معا. حافظ على ساقيك مفرودتين وارفعهما بالكامل عن الأرض. اخفض رجليك ببطء إلى أسفل حتى تصبح فوق الأرض مباشرة. انتظر لحظة وكرر. في هذا التمرين تستفيد عضلات البطن السفلية بشكل رئيسي منها، وأيضا يقوي عضلات البطن العلوية. في سيت كرانش. في هذا التمرين تجلس مع رفع الساقين وجذعها عن الأرض، ويشكل جسمك شكل في. إذا كنت مبتدئا يمكنك تعديله لاستخدام يدك في المساعدة كما هو موضح في الفيديو، أو القيام بذلك بأرجل مثنية. من المهم الحفاظ على الوضع الأساسي الجيد والعمود الفقري القوي طوال الحركة، وتجنب تقريب الكتفين إلى الأمام، ولا تحبس أنفاسك. استمر في التنفس بعمق أثناء الحركة، وحاول أن تعود إلى وضع البداية ببطء مع الاستمرار في إبقاء عضلات بطنك مشدودة وضيقة. كاو تابس. هذا التمرين يستهدف عضلة البطن الجانبية. أولا تأكد من التنفس أثناء القيام بهذا التمرين. قم بالزفير كلما وصلت للقدم، واستنشق عندما تعود إلى وضع البداية. استلقي على الأرض مع ثني الركبتين واضغط بظهرك على الأرض. ضع يديك بجانبك وارفع الجزء العلوي من جسمك حتى يصبح كتفيك بعيدا عن الأرض. الآن أوصل يدك اليمنى إلى كعبك الأيمن مع لف الجزء العلوي من الجسم قليلا. عد إلى وضع البداية وكرر على اليد اليسرى إلى الكعب الأيسر. سيتنج بانشز. هذا التمرين فريد من نوعه، يبني عضلات البطن ويساعدك على حرق الكثير من السعرات الحرارية. أولا اجلس على الأرض وحافظ على ثني ركبتيك. استند على ظهرك حتى تشعر بأن عضلات البطن متوترة، ثم تبقى على هذا الوضع. حافظ على رقبتك في وضع محايد وظهرك منحني قليلا. ابدأ بلكمة يسار تليها لكمة واحدة واستمر بالتناوب. حاول أن تقوم بهذا التمرين قدر المستطاع، وتجنب تقويس ظهرك لأن ذلك يفصل عضلات البطن مع الحفاظ على انحناء ظهرك قليلا. اسحب كتفيك للخلف وحافظ على استرخائهما. ابدأ بلكمات بطيئة ثم زد السرعة تدريجيا. سبايدر كرانشز. في هذا التمرين وضع البداية مطابق لتمارين الضغط. ضع ركبتك على الأرض وضع يديك بعرض الكتفين على الأرض. لا تضغط على ذراعيك بالكامل للحفاظ على المفاصل. قم بشد الساقين للخلف وأمسك الورك، ثم ارفع قدما واسحب الركبة باتجاه الذراع. حاول أن تبقي جسمك مستقرا قدر الإمكان. بعد ذلك أعد الساق إلى وضع البداية وقم بالتبديل إلى الجانب الآخر. سايد جاك نايفز.
لقيامك بهذا التمرين قم بالاستلقاء على جانبك الأيسر مع مد ساقيك بشكل مستقيم لأسفل والساق اليمنى على اليسار. ضع يدك اليسرى على الأرض وضع يدك اليمنى خلف رأسك أو كما هو موضح في الفيديو، ثم ارفع يمينك في الهواء مباشرة مع رفع جذعك في نفس الوقت، واجلب مرفقك الأيمن نحو ساقك اليمنى. انتظر اللحظة ثم عد إلى وضع البداية. كرر هذا التمرين لمجموعة كاملة ثم بدل الجوانب. سايد بلانك. هذا التمرين من أروع التمارين لتقوية عضلة البطن الجانبية. كل ما عليك هو الاستلقاء على جانبك الأيمن ومد الأرجل من الورك إلى القدمين، ثم وضع مرفق ذراعك الأيمن تحت كتفك مباشرة. تأكد من أن رأسك يتماشى مباشرة مع عمودك الفقري. حاول الضغط على عضلات البطن والسرة نحو العمود الفقري، وارفع الوركين والركبتين من الحصيرة أثناء الزفير، وتأكد من أن يكون جذعك مستقيما في خط مستقيم دون ترهل أو انحناء. وبعد عدة أنفاس قم بالشهيق والعودة إلى وضع البداية. يجب أن يكون الهدف والثبات في هذا التمرين لمدة 60 ثانية. قم بتغيير الجانبين وكرر التمرين. Reverse Crunch Lifts. هذا التمرين يستهدف عضلة البطن السفلية الأولى السلق على الأرض مع وضع القدمين واليدين مسطحة على الأرض والمرفقين عريضين. اضغط على أسفل الظهر إلى الأرض واسحب البطن لرفع القدمين من الأرض مع ثني ركبتيك بزاوية 90 درجة والحفاظ عليها معا. عد ببطء إلى وضع البداية وتوقف عندما تكون القدمين فوق الأرض مباشرة. كرر الحركة وركز على إبقاء عضلات البطن مشغولة واسترخاء اليدين لتجنب شد الرقبة، وحاول ألا ترفع الأكتاف والوركين لأعلى أثناء الحركة. روسيان تويست. هذا التمرين بالنسبة للمبتدئين قد يكون صعب، لتضغط على قدميك في الأرض أو مددها بشكل مستقيم حيث تشعر بالحركة. تنفس بعمق وثبات الزفير مع كل حركة، واستنشق للعودة إلى المركز. أثناء اللف حافظ على ذراعيك موازيين للأرض أو ارفعها للأسفل. ركز على عضلات البطن طوال التمرين لمزيد من الثبات. اعقد أسفل ساقيك كما هو في الفيديو، وحافظ على العمود الفقري المستقيم وتجنب ترهل العمود الفقري. أما بالنسبة لأشخاص الذين لا يجدون صعوبة في هذا التمرين فمن الأفضل أن يطبقوه كما هو في الفيديو بالضبط. قدميك مرفوعين من الأرض مع إبقاء ركبتيك مثنيتين. قم بإطالة العمود الفقري وتصويبه بزاوية 45 درجة من الأرض، مما يخلق شكلا مع جذعك وفخذيك في. قم بجعل ذراعيك مباشرة في الأمام متشابكا بين أصابعك أو تشابك يديك معا. استخدم منطقة البطن الخاصة بك للالتفاف إلى اليمين ثم العودة إلى الوسط ثم إلى اليسار. كيك ثروس. هذا التمرين يحتاج منك بعض التركيز لتقوم به بطريقة صحيحة. أولا قم بوضع يدك على بعد عرض الكتفين، ثم قم بتدوير جسمك إلى اليسار وركل ساقك اليمنى من خلالها وباستخدام ذراعك الأيسر. حاول لمس يدك لإصبع قدميك إذا لم تتمكن من لمس أصابع قدميك، فحاول الوصول إلى إصبع قدمك قدر الإمكان. أعد يدك وقدميك إلى وضع البداية وكرر على الجانب الآخر والمس يدك اليمنى بقدمك اليسرى. أثناء تنفيذ الركلة حافظ على ساقيك مستقيمتين قدر الإمكان. تذكر أن تصل إلى ساقك باليد المقابلة، اليد اليمنى إلى الساق اليسرى واليد اليسرى إلى الساق اليمنى. من الأفضل أن تقوم بهذا التمرين بحركة بطيئة لتستفيد منه قدر الإمكان. Leg lifts into crunch. هذا التمرين يستهدف عضلة البطن السفلية. أولا اجلس على الأرض مع رفع القدمين والضغط باليدين على الأرض والمرفقين عريضين كما هو في الفيديو. اضغط على أسفل الظهر إلى الأرض واسحب البطن لرفع القدمين من الأرض مع ثني ركبتيك قليلا والحفاظ عليها معا. كرر الحركة وركز على إبقاء عضلات البطن مشغولة ولعب هذا التمرين ببطء. هيل توبس. للعب هذا التمرين استلق على الأرض مع رفع رأسك وكتفيك وكأنك تنظر بين ساقيك. يجب ثني ركبتيك بحيث يكون باطن القدمين مستويا على الأرض، ثم قم بلمس كل كاحل بيديك بالانتقال من جانب إلى آخر مع إبقاء رأسك وكتفيك مرفوعين عن الأرض. وحاول ألا ترفع الجزء العلوي من جسمك أو تحرك كتفيك للأمام أثناء تحركك. يجب أن تكون عضلات بطنك مشدودة عند وصولك إلى أطراف أصابعك.
كما وعدتكم أني سأقدم لكم بعض الأسرار إن اتبعتها ستحصل حتما على عضلة البطن التي تحلم بها. لذا ركز معي في الكلام الذي سأقوله. لا أريد أن أصدمك، لكن الحقيقة أنك لن تكتسب عضلة البطن الرائعة ولو لعبت هذه التمارين أو أي تمارين أخرى 1000 تكرار كل يوم، ولن تكتسب عضلة البطن بتمرين 6 أو 7 أيام في الأسبوع. خلاصة، عضلات البطن تصنع في المطبخ. دائما نسمع هذه الجملة: لا يمكن عمل عضلات البطن في الجيم، عضلة البطن تصنع في المطبخ. ماذا يعني هذا؟ يعني النظام الغذائي هو المتحكم الأساسي والوحيد في ظهور عضلات البطن. التمرين يؤثر، ولكن العامل الأساسي هو الدايت. لو لدينا نسبة وتناسب نستطيع القول بأن النظام الغذائي يمثل 80% والتمرين لا يتعدى 20%، مما يعني أن النظام الغذائي هو المتحكم الأساسي في إظهار عضلات بطنك أو لا. في رحلتك وأنت تتبع دايت أكيد أنك تتمرن. معظم التمارين التي تتمرنها غالبا تستهدف عضلات بطنك، فعضلة بطنك تكون عضلة مساعدة في أغلب التمارين المركبة، التمارين التي أنت تلعبها على مدار اليوم. هناك أبطال كمال الأجسام لا يتمرنون البطن كثيرا مرة في مدة طويلة، ولكن بطونهم تبقى ناشفة ومقسمة بشكل رائع، ولكن كما قلت تكون مساعدة في معظم التمارين، يعني البطن شغالة دائما. مع الدايت في الأخير ستجد عضلات بطنك في طور الظهور. حسنا، ما أهمية تمارين البطن؟ ولماذا المحترفون يمرنون البطن بشكل أساسي ويضعونها في جدول تدريبهم؟ أي تمرين تتمرنه للبطن يساهم كذلك في تحسين شكل العضلات وزيادة حجمها وزيادة قوتها بشكل عام، فلذلك المحترفين يضعون تمارين البطن في جدولهم التدريبي، وهذا أيضا ليس أساسي كما قلت. ممكن أن تستغني عن تمارين البطن لو أنت لديك نظام تدريبي يوجد فيه الكثير من التمارين المركبة، لكن تبقى تمارين البطن مهمة أيضا لكي تقوي الكور وتساعدك في زيادة أوزانك بشكل عام. فإن كانت عضلات بطنك قوية ستجد أوزانك في تطور في جميع التمارين التي تحتاج أوزان عالية وقوة بدنية بشكل عام. أنا أنصحك بتمارين عضلات بطنك من 2 ل 3 مرات في الأسبوع كافية جدا، لكن لا تمرن بطنك كل يوم لأنها عضلة محتاجة استشفاء كأي عضلة أخرى. المهم صديقي، التزم بالدايت، ويجب أن يكون برنامجك الغذائي خالي من الزيت، سمن، حلويات أو أي شيء من الأشياء التي جميع الأبطال يعرفونها وممنوعة عليهم في الدايت. غالبا عليك أن تبتعد عنها لفترات طويلة، ولا تأخذ شيئا مساعدا من الخارج حتى تبدأ في حرق الدهون وإظهار عضلات البطن، فقد ستخسر أموالك بدون أي نتائج. وكانت هذه بعض الأسرار للحصول على عضلة بطن جذابة، وما زال هناك العديد من الفيديوهات الأخرى التي سنتطرق فيها للعديد من الخرافات والأشياء الخاطئة عن عضلة البطن، وأيضا سنعطيكم أسرارا ونصائح أخرى ستساعدك حتما في الوصول إلى هدفك والحصول على البطن الذي تحلم به. لذا اشترك في القناة لتتوصل بكل هذا.